أحلى حاجة في العيد لمتنا أهل وعيلة وصحاب وجيران، في سعادة وبهجة في كل حتة، والشارع كله كده فرحان إن أول يوم العيد جه، ولمتنا في بيت جدتي بعد صلاة العيد. لمتنا اللمة. بس وإحنا بنحتفل بالعيد النهاردة مش عايزين ننسى اللي بسببهم. إحنا النهاردة بنعيد ومبسوطين ومتجمعين، اللي ضحوا بروحهم فدانا وفدا أرضهم، اللي ضحوا بأرواحهم وهم بيقوموا بواجبهم. أبطالنا، شهداء الوطن، ولولاهم كناش هنبقى هنا النهاردة. بننعم بالأمن والأمان وبنعيد وإحنا مطمئنين. كل أسرة عندها شهيد ومأمون في قلوبنا كبير جداً جداً جداً. كل سنة وانتوا في الجنة ونعمها. بنقول لكل شهدائنا إحنا هنفضل فاكرينكم، حافظين جميلكم، وبنفتخر بيكم. مصر هتفضل فاكرة كل أسامي ولادها الشهداء اللي ضحوا عشاننا وعشانها وأولادهم ولادنا. أمانة في رقبتنا طول ما إحنا عايشين، وبنقول لكل أولادهم كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد. كل سنة وانتم طيبين. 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 كل سنة ومصر طيبة. عيد سعيد عليكم يا رب يا رب يا رب، كل أيامكم تبقى أعياد في أعياد. عيد سعيد وكل سنة ومصر طيبة.